ندوزو دابا البوستولا نيميرو 4 اللي هي البرانسيب نكتبها راه مبيناش مزيان principe de décomposition composition spectrale. Lorsqu'on mesure la grandeur physique liée à A sur un système de l'état psi, la probabilité de trouver comme résultat de mesure la valeur propre PAN de l'observable A par PAN هي هذه. Donc كما قلت نطبق واحد l'opérateur A على واحد لو سيستيم كاركتيريزي بواحد فيكتور بروبر اللي هي بسي كنلقى قلت لكم ان ريزولتا دو ميزور اللي هي ان. هاد ان كتبان راه ما كتبانش ديما كنلقى ان راه كتبان بواحد البروبابيليتي. اوكي دونك هنا غادي تدخل لي النوسيون ديال البروبابيليتي في لا ميكانيك كوانتيك. دونك هاد لا ميكانيك كوانتيك سي اون ميكانيك ولا سي اون فيزيك اللي هي نون ديتيرمينيزم ماشي ديتيرمينيزم يعني ما كتحددليش هذاك الشيء اكزاكت 100%. ما كتقوليش الا طبقتي لوبيراتور اميليون غتلقى هاد الانرجي هادي راه كتقول لي غادي تلقى هاد الانرجي واني بواحد البروبابيليتي. هاد البروبابيليتي دو تروفي مثلا ان هي كتحسبها بهاد الطريقه. هنا كدير من واحد حتى الجي ان هي الا كانت ديجينيري الا كانت مثلا جي ان فوا ديجينيري يعني هاد ان كتعاود ليا مع بزاف ديال لي فونكسيون دونت. اوكي دونك كندير هاد القاعده هادي في ان اي بسي توتال وكندير لها الموديل او كاري. وإلا كانت نون ديجينيري شنو كدير غير هذيك لا فونكسيون ديالك في اللي عطاتها لك فوا الفيكتور دون توتال وكدير لها او كاري. اوكي دونك هذه هي البوستولا اللي كتسمى البرانسيب دو ديكومبوزيسيون سبيكترال avec phi i et les vecteurs propres phi i le vecteur propre associé à la valeur propre an. Ok donc an peut être valeur propre dégénérée si an est non dégénéré يعني كنكتبها بلا ما كندير هاد لاصوم هاد لاصوم ما كنديرهاش كنكتبها نيشان. دابا نشوفوا ها هو ليكزامبل حطوه هنايا ندوزو ليكزامبل غادي تفهموا شنو معنى برانسيب دو ديكومبوزيسيون سبيكترال. Exemple, cas d'un puits de potentiel. Un puits de potentiel à deux dimensions. À une dimension, qu'on a vu les énergies propres. Je nomme les énergies propres Enx ou n carré. هذا اللي مازال ما شاف الميكانيك كوانتيك واحد راه كاينه ديمونستراسيون ديالها على دوزيام ا او كاري. اوكي هنا ان اكس كاري نجيبها هنايا احسن ان اكس كاري وبسي دو اكس شنو كتكون هي راسين دو سي راسي كامل كاين ديمونستراسيون ديالو انطلاقا من ليكواسيون شرودنجر دوز ان بوي دو بوتونسييل وكتلقى هادشي كامل ما غاديش نعاود هذوك التمشيغ كامل افيك ان بيان سور هو عدد شنو لي فالور اللي كياخذ ما كيبداش من الزيرو كيبدا من الواحد جوج وانت طالع له. علاش ما كيبداش من الزيرو حيت عطيتي ان زيرو تعطيك لينيرجي ايغال زيرو سي امبوسيبل تكون لينيرجي كتساوي زيرو يعني الفونكسيون لوطا تكون كتساوي زيرو حتى هي يعني ما عندكش لا بارتيكول الا قلتي ان ايغال زيرو يعني ما عندك والو. دونك خصني كنبدا من واحد في دو ديمونسيون نعاود نكتب هادشي نقصو شي متري هانتوما في دو ديمونسيون دونك كنعاود نكتبها عندك لينيرجي ان هي بي او كاري اش بار كاري sur deuxième au carré nx au carré ou psi n de x il y a racine de a sinus ديال nx px sur a. وإلا بغيت دو ديمونسيون شنو كندير ناخد نفس ليكسبريسيون ان اكس ان y كندير هي ان اكس زائد ان y ان اكس هي بي كاري اش بار كاري دوزيام ا او كاري جيني ان اكس كاري زائد ان y حيت عندهم نفس الانرجي غير ان اكس و ان y اللي غادي تبدل هادي ان اكس ان y. وإلا بغيت لا فونكسيون دونت سي ان اكس ان y شنو كندير راسين دوزا سينوس شنو قلت لكم سينوس ديال ان اكس بي اكس سور ا فراسين دوزا sinus ديال ان y بي y sur a.
نزيدو نبسطوها، هي 2 sur A sinus ديال ان اكس بي اكس sur A sinus ديال ان واي بي واي sur A. يعني الا بغيتي تلقى لا فونكسيون كدير تو سامبلومون بسي ديال ان اكس كضربها في بسي ديال ان واي وهنا هي اكس، هادي هي بسي دو اكس واي يعني بسي توتال. دونك هادشي كامل شفتوه في بارتيكول زامبويد بوتونسييل. دونك نرجعو دابا. دونك ليطا فوندامونتال، شنو هي ليطا فوندامونتال؟ هي فاش كتكون ان ايتيغال ا 1 ان واي ايتيغال ا و ان اكس ايتيغال ا. اوكي دونك ليطا فوندامونتال شنو هي؟ ايطا فوندامونتال هي فاش كتكون اكس ان اكس ايتيغال 1 ان واي ايتيغال، حيت هادو بجوجهم كيبداو من 1 2 وانت طالع. هذا بالنسبه لان اكس. ان واي حتى هي كتبدا من 1 2 وانت طالع، هادي بالنسبه لان واي. يعني شنو هي الانرجي ديال ليطا فوندامونتال؟ هي او واحد اللي هي اش بار كاري بي كاري سور دوزيام ا كاري واحد زائد واحد، ياك نفيريفي بي كاري اش بار كاري على دوزيام ا او كاري. اوكي يعني هي اش بار كاري بي او كاري على دوزيام ا او كاري فوا جوج، تمشي لي هادي تبقى لي غير هادي. اوكي هاد لا فالور بروب مالها راها نون ديجينيري، ياك علاش؟ حيت كاينه فالور وحده ديال هادي كتعطيني نفس الانرجي، يعني كاينه فونكسيون وحده اللي هي بسي واحد كتعطيني او واحد. اوكي دونك هادي كنا كنقول بانها نون ديجينيري. ندوزو دابا للثانيه، غادي نحسب او واحد جوج. فاش نحسب او واحد جوج شنو هي الفونكسيون اللي كتعطيني بسي واحد جوج، ياك؟ وإلا حسبت او جوج واحد كنلقى بان هاد او جوج واحد متساويين، او واحد جوج راه بحال او جوج واحد. علاش؟ حيت شنو هي او ان اكس او ان واي راه هي اش بار كاري سور اش بار كاري بي كاري سور دوزيام كا كاري ان اكس كاري ان واي كاري. الا عوضتي هنا بواحد وهنايا بجوج بحال اللي درتي هنا جوج وعوضتي هنا بواحد، نفس لا ريزولtat تعطيكم نفس او اكس. هنا شنو كتلاحظ؟ بان جوج ديال لي فونكسيون يعني بسي واحد جوج وبسي جوج واحد كيعطوني نفس الانرجي. يعني شنو كنقولوا على هاد او واحد جوج؟ كنقولوا بانها دو فوا ديجينيري، حيت جوج ديال لي فونكسيون ديفيرونت عطاوك نفس الانرجي او واحد جوج و جوج واحد، دونك غتقول بان دو فوا ديجينيري. اوكي دونك دونك هادشي اللي كتبت هنايا ها هي قيدوها، هادي هي او واحد. لا فونكسيون اللي كتعطيك او واحد هي بسي واحد. الا بغيت نقسمها نكتب على شكل كيت كنا كنديرو اكس واي حيت دو ديمونسيون بسي واحد. بروميير ايتا اكسيتي شنو هي بسي واحد جوج ولا بسي جوج واحد، بجوجهم عند ايتا اكسيتي كيعطيوني نفس الانرجي. علاش؟ حيت او واحد جوج قلت لكم هي او جوج واحد، هي 5 على جوج بي كاري اش بار كاري سور ام كاري. دونك لا دوزيام ايتا اكسيتي اي ديكري بار بسي دو، ولا بسي دو 2 شنو غادي نلقى؟ عندها انرجي وحده هي او دو 2، يعني هذه راها نون ديجينيري. ندوز عاوتاني بسي مثلا جوج 3 ولا 3 جوج لقات هي دو فوا ديجينيري وانا غادي. دونك نزيدو نكملو فهمتو هادي. نقلبو دابا على البروبابيليتي، كاين لنا البروبابيليتي فهادشي كامل. دونك نرجعو نطلعو الفوق. دونك هنا في الاول مازال ما عرفنا السيستيم ديالنا، دونك نفترضوا بان ليطا السيستيم على انستون انيسيال هي هادي كامله. اوكي دونك شنو كتلاحظوا؟ بسي ديال تي زيرو فيها بسي واحد اللي هضرنا عليها قبيله، بسي واحد جوج، بسي جوج واحد، بسي جوج جوج. دابا كيل سون لي ريزولتا دو ميزور دو لينيرجي؟ شنو هما لي ريزولتا دو ميزور ديال لينيرجي؟ من لهنا انطلاقا من لهنا عندي هنايا بسي توتال. هاد بسي توتال شنو فيها بسي واحد، يعني يمكن لي نلقى او واحد وفيها بسي واحد جوج، يعني يمكن لي نلقى او واحد جوج، وفيها بسي جوج واحد يعني يمكن لي نلقى او جوج واحد اللي هي هادي، وفيها بسي جوج جوج يعني يمكن لي نلقى او جوج. دونك هادو هما لي ريزولتا بوسيبل، هادو كاملين دي ريزولتا بوسيبل. اوكي
دابا الكيسيون الثانيه كيقول لي شنو هي البروبابيليتي مثلا باش نلقى هذا، وشنو هي البروبابيليتي باش نلقى هذا، وشنو هي البروبابيليتي باش نلقى هذا. شنو قلت لكم كتطبقوا لا ديفينيسيون. شنو هي؟ نبدا بي او واحد واحد. شنو قلت لكم؟ بي دو واحد كدير الفيكتور الفونكسيون اللي تعطيها لي. شنو هي الفونكسيون اللي كتعطيني واحد واحد؟ هي بسي واحد واحد. كتطبقها على الفونكسيون توتال وكدير الموديل او كاري. هادشي الا كانت نون ديجينيري. واحد واحد كنعرفوا بانها نون ديجينيري. دونك غنخليها هكا. دونك غادي نحسب دابا، غنخلي هذا، غنخلي بسي واحد واحد، وغادي نعوض بسي تي زيرو. شنو هي بسي تي زيرو؟ عطينا هي واحد على جوج بسي واحد واحد بلوس واحد على جوج بسي واحد جوج بلوس واحد على جوج بسي جوج واحد بلوس واحد على جوج بسي جوج جوج. ونطبق دابا هادشي على هذا، هادي على هذا، هادي على هذا، على هذا. دونك شنو غادي تجيني متنساش انا واحد الموديل او كاري. دونك تجيني بسي واحد واحد على جوج، يمكن لي نخرجها هنايا. بسي واحد واحد زائد واحد على جوج بسي واحد واحد جوج زائد واحد على جوج بسي واحد جوج واحد زائد واحد على جوج بسي واحد جوج. الموديل او كاري. اوكي، هادي باز ياك، هادي نفس لا باز. بسي واحد واحد على بسي واحد شنو قلنا؟ كتساوي واحد. وهذا راه باز ديفيرونت، بحال عندي او مع جي. هذا راه بحال عندي اي مع جي، يعني شحال برودوي سكالار حيكون كيساوي زيرو. يعني شنو تبقى لي واحد على جوج او كاري اللي هي واحد على 4. يعني البروبابيليتي باش نلقى لينيرجي واحد واحد هي واحد على 4. نفس القضيه يمكن لكم ديروا بالنسبه لبي واحد على واحد او واحد جوج. يعني شنو البروبابيليتي باش نلقى واحد اللي هي، حيت قلنا او واحد جوج هي او جوج واحد، يعني راها دو فوا ديجينيري. يعني شنو خصني ندير؟ خصني ندير الموديل او كاري ديال بسي واحد جوج على بسي او كاري، ونزيد الموديل او كاري ديال بسي جوج واحد على بسي موديل او كاري. دونك كديروا الحساب تلقاه هي واحد على جوج او كاري زائد واحد على جوج او كاري، يعني هي واحد على جوج. دونك البروبابيليتي باش نلقى لينيرجي واحد جوج او اللي هي جوج واحد شنو هي واحد على جوج. ونفس القضيه البروبابيليتي باش تلقى مثلا باقي لي جوج شنو كدير؟ هادي نون ديجينيري. دونك شنو غادي دير؟ دير غير بسي جوج على بسي ودير الموديل او كاري تلقاها هي واحد على 4. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد اللعيبه ديال البروبابيليتي، كيدير تحسب البروبابيليتي. دونك هادو هما الاسئله اللي كيتحطوا. اول حاجه كيقول لك شنو هما لي ريزولطا بوسيبل. لي ريزولطا بوسيبل كتمشي للفيكتور دوند، كتشوف شنو هي لا باز ديالها. مثلا بسي واحد واحد كديرها كاركتيريزي بواحد لينيرجي او واحد واحد. بسي واحد جوج كاركتيريزي بواحد لينيرجي او واحد. بسي جوج واحد كاركتيريزي بواحد لينيرجي هادي كاركتيريزي باغ. دونك هادو هما لي ريزولطا بوسيبل ديال لينيرجي. غتحطو بغيت البروبابيليتي كنطبق هاد العلاقه تو سامبلومون. كاين مثلا هاد العلاقه، بغيتي مثلا او واحد واحد كدير بسي واحد واحد كتطبق على بسي وكدير الموديل او كاري. اوكي، اولا كتجي نتا غير هاد الكوفيسيون اللي عندك هنايا وكدير الموديل او كاري. بغيتي او واحد جوج، فين عندي او واحد جوج؟ قلت لكم او واحد جوج هي او جوج واحد، يعني عندي هادي وعندي هادي. كتاخذ هاد الكوفيسيون كدير له او كاري وكتزيد على هاد الكوفيسيون كدير له او كاري. بغيتي او جوج جوج كتزيد هاد الكوفيسيون كدير له او كاري. اوكي، دونك هادشي اللي كاين. دونك نتلاقاو في فيديو ثاني. تشاو.